السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ سمحوا لنا غبرنا عليكم. ايوا بغيت نجاوب واحد الحاقد، واحد الواحد مرضى الجالية المغربيه. واخا انا من عادتي ما كنهضر على حتى شي واحد، انا كنهضر كننصح الشباب وداك الشيء، وكان ضروري خصني نجاوب هذا السيد هذا لحقاش تحدى الحدود ديالو. انا نوريكم الصورة ديالو باش تعرفوا شكون وطاكيوه، ديروا عليه واحد الهجوم ونكمل معكم الفيديو. راه كنشوف ان الكل غيكون شاف الفيديو اللي كان لاح. هاد السيد بين غير الحقد ديالو والكراهية ديالو ديال الجالية المغربية، ولا مرضو شي واحد، شي صاحبو ولا شي واحد من العائلة ديالو ولا شي حاجة. خصو يعرف هاد السيد هذا، خصك تعرف اخويا الجالية المغربية راه عندها فضل كبير في المغرب، وعندها فضل كبير باش كاين نتايا بعدا، ولا ديك الادسنس ديالك نتايا، ولا بزاف د الحوايج. خصك تعرف الجالية المغربية راه كتدخل 100 مليون درهم كل عام، خصك تعرفها. خصك تعرف واحد الحاجة اخرى، الجالية المغربية هي اللي كتوصل الصوت ديال الناس اللي محقورين وديال الناس اللي الفقراء، وكتهضر على الشعب. ونزيدك واحد الحاجة اخرى، الجالية المغربية راه فاش كانت الكورونا وكلشي مسدود، شوف سير قلب شحال من مليار صيفطات للمغرب. ما كنهضرش على اوروبا، كنهضر على المهاجرين كاملين. ونزيدك واحد الحاجة اخرى، راه هذاك في الكورونا داك الفلوس اللي صيفطوا داروا مشاكل هنا بعدا في اوروبا، حسبوا قال لك الفلوس ديال هنا كتمشي للمغرب، كتمشي كيصيفطوها لبلاداتهم. وخصك تعرف واحد الحاجة اخرى، الناس اللي هنايا راه خدامين هنا وكيصيفطوا لعائلاتهم في المغرب، عاد باش كيشيطوا باش يمشي للمغرب. وزيدك واحد الحاجة اخرى اللي كتقولها البي شحال دايرة 4000 درهم aller، 4000 درهم retour، راه 4000 درهم aller راه 8000 درهم. وضرب عند واحد عنده 3 الوليدات، ضرب شوف شحال، ضربه في 5، عاد زيد خصو طوموبيل باش يديبلاصا في المغرب، راه جيتي تحسبها راه خصو 6000 اورو هادي ديال ال transport، عاد خصو واحد المليون ونص كادوات. حتى كيبان ليا ما كيجيبوش كادوات، كاينش مريض مرضينك. والناس اللي خصك تعرف عاوتاني، الناس اللي تكونوا محتاجين والمحسنين واللي تيكونوا خاصهم العمليات وداكشي، راه تيعاونوهم الجالية المغربية. وزيدوا عندك واحد الحاجة اخرى، راه هاد الفلوس اللي كيدخلوا الاورو اللي كيدخلوا للمغرب، راه في شهر 10، في شهر 8 راه كيديروا 10 15، يطيحوا الاورو باش تاخذوا الدولة رخيص، باش يشريو لك، باش يوجدوا لك حتى شي حوايج يجيو لك رخاص. خاطر الدولة لو بغات تشري direct راه غتشري ب 13 درهم، يقدر يوصل لها حتى ل 15 درهم. وانت اللي كتهضر راه باين ما تقدش بعدا اول حاجة على الغربة، وثاني حاجة باين ما كتفوتش داركم. راه كتشوف الفيديوهات ديالك، واحد النهار خرجتي واقيلا من داركم اول مرة سافرتي كليتي برا، مرضتي، كليت يعني تسمم ما تاكلوش برا، راه ما عندكش الخرقة والله ديال اوروبا. تبدا تبكي نتايا، تبينتي السم اللي فيك نتايا، باين مسموم، باين مسموم. اللي كتهضر على الطيارات، شكون انت بعدا اللي كتهضر على الطيارات؟ وبعدا لو بغى يجي راه كيجي لبلادو، ما يجيش عندك نتايا. والناس اللي مغربين راه ديك النفس اللي كتضربهم على البلاد والله ما عندك انت، والله ما عندك فيها حتى الربع. وخصك تعرف واحد الحاجة اخرى، راه كل ما كانوش الناس ديال اوروبا راه في هذيك الايامات ديال كورونا والله تياكلوك انت بعدا، والله ما تبقى حي. راه الناس كيحيدوها من هنا، راه خصك تعرف راه ماشي كلشي business، كلشي راه هنا اوروبا فيها الخدمة، فيها الفلوس، احسن من المغرب بزاف. اللي غيجيب وراقي يمشي دولة صحيحه احسن من المغرب. ولكن راه خصك تعرف راه الانسان تيعيش هنا وكيصرف في المغرب، راه كاين اللي عنده والديه، كاين اللي عنده خوتو ما عندهمش، كيصيفطوا ليهم، كيعاونوا الناس، كيعاونوا عائلات، كيعاونوا ارامل، كيساهموا في عمليات ديال الناس، كيجيبوا كراسة للمعاقين، كيديروا بزاف د الحوايج. انت هادشي ما كتعرفوش، نتايا كتسحب كتقول الخدمة هنا جبت الفلوس، انت حتى خدام بعدا. انا راه بغيت هاد الجالية كاملة يسينيالوك حيدوك هذيك القناة ونشوفوا هادشي، عشان المدخول ديال الادسنس اللي كتهضر عليه انت راه المدخول ديال اوروبا راه اكثر من داكشي ديال المغرب. المغرب راه ما دخلش درهم. والانسان الا هضر على راسو من حقه يهضر على راسو. انت علاش كتهضر؟ انت شكون انت اللي كتهضر تبعك؟ واش الانسان جاتو دابا؟ بغيت نعرف دابا كتكون شي حاجة الغلاء ولا شي حاجة، الجالية هي لك اول وحدين كيتضامنوا مع ولاد الشعب وكيوصلوا، هما اللي كيوصلوا الصوت ديال ولاد الشعب. حقاش كون ما كانوش هو راك الشيء بكري ما حتى حاجة كدير، اي حاجة كدار حتى واحد ما تيسيق لها الخبر. راه هما اللي كيوصلوا، هما اللي كيديروا بزاف د الحوايج. وواحد النداء هذا ميخي ما خصنا درتوها، خصنا نسينياليه هذا، خص هذيك القناة تحيد ليه. صحاب الجالية المغربية كونوا رجالو وبينوا لي شكون نتوما. وخاص لو بغاو يهضروا الانسان تيهضر من حقه. جا غالي، انت راه كون جيتي هنايا راه تبكي. خاصك تعرف راه في الحرب ديال كورونا راه كاين اللي الغاز راه كاين اللي خلص 700 اورو ديال الغاز في الشهر. راه كلشي غلا هنا والخلصه راه ما زايداش، وراه ماشي كلشي بزناز. ولا هضر بنادم على راسو راه ماشي يحاول بحالك يزيدوا عليه ويبقى ساكت. الناس راه واعية كتهضر على حقها. انت شكون نتايا اللي كتهضر وتطعن في الجالية؟ راه بينتي السم ديالك وبنتي على حقيقتك وبنتي انهم مرضينك في حياتك، بنتي انك حاقد، بنتي هذه راه باينة، بنتي على حقيقتك. والانسان انت اللي كتهضر، واخا انا كان عندي الفلوس لاباس عليا، واش انا نبغي نجي انا وعندي 3 الدراري نجيب 5 المليون ونزيد نكري طوموبيل خصك مليون ونص، عاد اش فين هي l'essence ديالها ولا مازوت ديالها، وزيد ال cadeau، زيد باش غتعيش. انا غنهبط للمغرب شهر نخسر 8 المليون 10 المليون. انا بدا يهضر على حقه وانت مالك؟ ما عرفتكش انا علاش كتنقز وشريتي العيبه وكاك درتي العداوة فابور. الانسان هاد المؤثرين راه كيهضروا على الحق، ماشي كيديروا ولاد بلادهم. كون كانت شي دولة اخرى هضرت شي واحد هضر على البلاد خصك تدافع، تهضر على ولاد الشعب وتهضر على الحق، ماشي تبين الحرمان ديالك والسم ديالك. ومن هذا المنبر خاصني نطالب بالدولة خصها تدخل ودير هاك الشيء. راه الدولة الجالية المغربية راه اللي عاونت الدولة في الكوفيد، راه صيفطات بزاف الفلوس، وشي هذيك الفلوس اللي تصيفطات راه ولاو كيتحاسبوا معاهم هنايا، ولاو كيهضروا على بزاف الحوايج، ولا شي مساعدات من عنده الدار حيدوا عليه بزاف الحوايج، لقاو المعاناة بديك الفلوس اللي كيصيفطوا. والناس كيهضر من حقه يجي يهضر. بقاش دابا مثلا انا غنمشي للمغرب، نمشي للمغرب، غادي نمشي للمغرب، غادي نمشي انا 5 المليون، غنمشي في الطيارة. غنمشي لاسبانيا غادي تجينا 150 اورو للواحد، ما كاملاش. وهادشي راه كيهرسوا السياحة ديال المغرب. راه اكثرية انا كنعرفهم هنا ما غيمشيوش، تمشي لتركيا تقطع لي رخيص. نمشي انا شي حتى لمالاكا، حتى الجنوب ديال اسبانيا، ويطلع لي بالربع ديال الطيارة ديال سميتو ديال نمشي للمغرب. ودابا حنايا كنبغيو المغرب وكنبغيو نشوفوا البلاد، نشوفوا العائلات، كاين اللي كيبغي يشوف والديه، كيتوحش والديه. والانسان حنا راه مازال باقا فينا الغيرة على البلاد وداك الشيء. اما راه ولادنا بحال هكا راه ما يمشيش. راه كاين شحال من واحد انا كنعرف ما كنمشيش للمغرب، يمشي لاوروبا هنايا يدوز les vacances في طاليان، اسبانيا، يمشي لاي قنت تطلع ليه رخيصة بزاف بزاف. ولا بقى الحال على بحال هكا راه تنساو هذيك مغاربة العالم. حنا راه مازال باقيين عندنا الناس كيف ما كان كنمشيو. اما راه ولادنا والجيل اللي باقي صغير الله لا بقاو جاو المغرب ولا تنساو المغرب وعايشين مع الاوروبيين، بقى عندهم عقلية اوروبية وما عندهمش هذيك، ما تربوش فيهم هذيك الوطنية، يبقاو متشبتين بالبلاد. انا المازوت راه وصل شي ايامات l'essence راه وصل ل 25 درهم لتر، الغاز غالي، l'essence غالي، التقضيه ولات غالية، كلشي غالي. وبنادم لا هضر على حقه من حقه يهضر. ونقول لك واحد الكلمة، الجالية المغربية راه خط احمر، خاص الدولة تدخل، وهذا راه خصو يتحاسب، خصو يتحاسب. شكون هو اللي كيطعن في الجالية المغربية؟ واش هو مغربي ولا شي جهة دافعاه؟ ما فهمتش انا، كان شي شك فيه انا ماشي مغربي ولا شي جهة من عند الجيران دافعاه. ايش هو الجالية المغربية؟ الجالية المغربية راه عندها فضل كبير في المغرب، خصك تعرفو. وانت راه ما راك باين ما جاي ما عمرك فتي داركم. وانت اللي كتهضر راه فاش كان مسدود الحدود راك الشيء كلشي تآذى، كلشي، لا صباغ لا مول جليج لا بناي لا مالين الحوايج لا اي واحد. راه اوروبا لا قهاوي لا ريستورات لا روطيلات لا طاكسيات لا كلشي. راه الجالية المغربية راه العيان غادي يمشي يخسر في المغرب 4 المليون. العيان هذا اللي كيدوز ال vacances في راس الدرب يخسر 3 المليون. واش انا بنادم العام كامل وخدام، حنا نقولوا يشيط واحد 5000 درهم، نقولوا اللي كيخدم extra وداكشي 5000 درهم يشيطها في الشهر، ونجينا نعطيها له الطياره، راه ما يمكنش هادشي. ايوا من هذا المنبر كنطلب من السلطات تدخل في هذا المشموت هذا ودير شي حل مع الجاليه. راه شتي فاش كانوا مسدودين رخفتو الطياره، راه شتي شحال دخل ديال البشر وشحال من واحد استفاد وروجوا البلاد، كلشي يتحرك. وهذا السيد راه خصو يتحاسب. والجاليه المغربية بارطاجيو، والجاليه المغربية ديروا هجوم على الصفحة ديال هذا المخ هذا.